السلام عليكم الغزالات ديالي، الحبيبات ديالي، الميمات، الخوت الخوات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. حبيبات ديالي، جيت اليوم نبارك لكم العواشير، العيد مبارك سعيد، عيد الفطر. نتمنى ان شاء الله يكون صيامنا كاملين ان شاء الله والمسلمين الجميع مقبول، ونتمنى يكون عيدكم اسعد ايامكم ان شاء الله. حبيبات ديالي، جيت نقول لكم عواشركم مبروكه خارج المغرب وداخل المغرب، جميع الامة المسلمة. نتمنى ان شاء الله يكون هذا العيد مبارك على كل مسلم وعلى كل مسلمة، واللي كيتمنى شي حاجة ان شاء الله الله يوفقه ليها. ونتمنى ان شاء الله هذه الاطلاله هذه تكون عجباكم ويكون تغيير. وسمحوا لي انني مبقيتش نلوح بزاف لان حكم ديال الخدمة ما لقيتش الوقت. هاد العمل الحبيبات ديالي بدينا خدمة شوية بكري. هانتوما معايا تشوفوا ان شاء الله شنو وجدت في الفطور، وانتم معايا ما تزابيوش. هانتوما حبيباتي، درت الحليوات هنايا، درت هذا الريشبوند ودرت الرخامه الحبيبات ديالي. هانتوما الرخامه شفتوها باللوز، ودرت حبيبات ديالي هاد الصبيعات كيجيو على هاد الشكل واعرين. وهنا الغزالات ديالي اللوز والقرقاع مع الشوكولا مقرمشين شوية هانتوما. وهنا كيكة بالقرقاع. والحبيبات ديالي هنا صيبت هاد البريوشات، هادو شريتهم ولكن هادو صيبتهم. وهنا درت هاد الهلال، صراحة تيجيو هشاش الحبيبات. دابا نشارك معاكم الوصفة الحبيبات ديالي. هاد الحليوات هادو كنت بغيت نشارككم معايا فيهم، ولكن ما ساعدنيش الوقت، كنت مزروبه، قلت صافي ما بقاش عندي الوقت، وراكم عارفين الفيديو كيفاش كياخذ الوقت. وهنا يا حبيبات ديالي اتاي ما يكونش نهار العيد فوق المائدة ابدا، علاش ما يكونش. وهنا حبيبات ديالي داكشي المكسرات، داكشي السيكو، يعني اللوز، قرقاع، تمر، هذا الكاوكاو بهذاك الشكل هذا، شباكيه، زيتون. وهنا حبيبات ديالي العصير. صافي المهم فطير درنا فيه هاد الحويجات، يعني عادي داكشي بسيط بالزربه خفيف ظريف لان الا كثرتي ما كيتكال حتى حاجة، تيكون بنادم باقي مادي على داك الروتين ديال رمضان. هانتوما هذه مائدة رمضان ديال عيد الفطر ان شاء الله، نتمنى ينال اعجابكم. هذه هي المائدة ديالي، نتمنىها تكون في حسن الظن ديالكم حبيباتي. والحبيبات ديالي الصراحة دوزنا هذا رمضان ما شاء الله، ولو كنت خدامه فيه كان يا سلام. المهم كنا نجيو نطيبوا الفطور واللمه والمجمع، كانت صراحة دائما المائدة متنوعة ودائما كاينه الجماعة، يعني ما صبناش غير بوحديتنا، كان يا سلام يعني احسن رمضان. و 27 البنات كنت بغيت نشارك معكم، دوزتها اروع واروع. درت الصراحة شي حوايج فيها زوينين، ولكن حكم انني ما كانش الوقت باش نقدر نصور، وكانوا عندي ديما الضياف، داكشي علاش ما قدرتش نشاركها معكم. وحبيبات ديالي عيدكم مبارك سعيد، وما تزابيوش انتم معنا حتى النهاية ديال هذا النهار ان شاء الله. شوفوا حبيبات ديالي الرخامه كتجي يا سلام روعه وكتجي لذيذة. ولكن واحد النصيحة البنات، شفت بزاف منهم ناس كنحترم القرار ديالهم كيجمعوا اللوز بالعسل، كتجي تما بزاف حلوة وبزاف كاع، وكتجي قاصحة مع العسل كيقصح اللوز. انا كنجمع البنات غير بالقرفه وال confiture ديال المشماش، وكتجي يا سلام والمذاق تيجي روعه. انت شو كدايره هنا؟ ودابا بعد ما كملنا الفطور وضحكنا ولعبنا وتجمعنا، اجي ندوزو للغدا. نوريكم اليوم غديوتي عادية وبسيطة، ما قادراش البنات والله حتى صابحه مريضه، ضاربني البرد وفيا السخانه، ورغم ذلك ما كتخلينيش نفسي. هانتوما معايا حبيباتي. حبيبات ديالي شديت دابا هاد الدجاجة شرملتها، ما قدرتش نصور معكم البداية. درت ليها الثومه والخرقوم سكينجبير والابزار والملون وزيت العود وشوية ديال السودانية. والبنات شرمتها مزيان مده دابا ديال 10 دقائق وهي هنا. دابا البنات غنحطها في الطنجه، طنجريه، طنجه ديرت عليا والله حتى مخنوقه. ونشد هاد البصيله ديالها حتى هي غادي نقطعها وغادي نتشارك معكم الحبيبات ديالي نهاري اليوم كيفاش دايز. الصراحة هاد النهار انا فرحانة فيه، غنقول لكم علاش. لانني ما خدمتش، اول مرة غندوز عيد رمضان في الدار النهار كله، ونخرج انا وليداتي وندورو نفوجو شوية. شحال هادي ما خرجنا ملي جا رمضان، ما كاين عا الخدمة الدار الخدمة الدار الخدمة الدار. الا خرجنا كنخرجوا للتقضيه ونرجعوا. اليوم صباحه انا مخنوقه في الرواح مع ولدي، تا هو كان فيه الرواح وعاداني. راكم عارفين البنات ملي كيدور على الدار كاملة كيبدا واحد واحد. المهم حبيباتي نتمنى نتوما غدا اللي في المغرب، نتمنى يكون عيدكم مبارك ان شاء الله، تكونوا نتوما دوزوه كيف ما حبيتو كيف ما تمنيتو. الله يعمر ربي يرزقكم فيه ويعطيكم ما تمنيتو. المهم حبيبات ديالي هاد البصيلات كاملين غنشلضهم هكا ونرجع لكم. وبعد ما شلطت البنات البصيله كاملة غنخويها بحال هكا. راكم عارفين الدجاج دغيا كيطيب، يعني ما نحتاجش نخليه حتى يغلى وهذا، لان هاد الدجاجة بغيت غير نحمرها. ونديروا الحبيبات ديالي التوابل. هاد la plante فين ما صورت كتبدا، قبيلة بدات ودابا بدات. المهم غنديروا هنايا الخرقوم بحال هكا على حساب la sauce. نديروا البنات سكينجبير ها هو، واحد شوية ديال السودانية تاني، ونديروا الابزار وباش نكثر باش ما يجيش بزاف حار. ونديروا البنات شوية ديال الملحة بحال هكا، لان الدجاجة مرقده الدجاجة في الملحة، واحد شوية ديال الملون صافي، وزيت العود البنات. ونرجع معاكم. والحبيبات ديالي دابا غندير الصفة ديال الشعرية. انا نوريكم الطريقة اللي كنخدم بها انا غير بغيت نشارك معاكم شنو غندير الغديوه وصافي، ومن النيت نعطي خبره. هذا البنات نص كيلو اللي درت كندير له بحال هكا، هذه كتكون واعرة. هذه كندير الزيت المائدة بهذه الطريقة. هذه هي الخدمة باش نخدمها من شحال هذه، ماشي عاد دابا، من نهار بديت نطيبها وانا كنديرها نفس الطريقة بحال هكا، كلها كتولي مزيته. انتما كيبان لكم. اما الدجاجة راه كتبان لكم راها كتغلي، كنخليها هكا بالما يغلى ليا الماء في البرمة، وديك الساعة غنحطها وغادي نرجع معكم نوريكم كيفاش الطريقة كتجي. الحبيبات ديالي وجدت الغديوه ديالي، كنت programmée غندير حاجات اخرين pero تغير ليا ال programme. درت غير الدجاج محمر مع الفريت والزيتون وشليضه خفيفة ظريفة، كنت غندير داكشي بلاطو عامر، pero تغير ليا programme مع صراحة تخنقت بالحساسيه، بقيت تنعطس، حسيت براسي بان الغدا ما غنديروش اصلا. ايوا المهم غنشارك معكم الغديوه ديالي ديال اليوم. صدقت الحبيبات ديالي دايرة غير الصفة، شو ولدي نايض من العاج جا مسكين المسكوله الله شو كداير مقلوب. سلام وسيم. سلام. المهم ها انتم حبيباتي انا غنوري لكم. انتم الحبيبات ديالي ها الغديوه ديالنا وجدات، دجاجه محمرة مجمره داكشي، يا سلام الريحة يا سلام. ها الغزالات رافقتها مع هاد السليطه هادي، سلطة غزاله ما شاء الله. هانتوما يعني خفيفة ظريفة داكشي بسيط البنات، تقدروا تنوعوا الطبيله ديالكم. كاينه هنا الباربه، الخيار، المطيشه، ال maïs، السلطة، الخس واليوغورت. هانتوما كتشوفوا اختكم راه كمرياره سربايه. ها انتم حبيباتي، هذه هي سلطة اللي درت. ها هو الدجاج شو كيتخوش فات مسكينه، ولكن راه لذيذة البنات بالفريت والزيتون. وها الشليضه اللي رافقتها معاها، الخيار ومطيشه والميس وسلطة والباربه واليوغورت في الوسط. صافي هادشي اللي درت. والسفه البنات انا غادي نوريها لكم من بعد ما نوجدها. صافي هذه هي المائدة اللي وجدت الغديوه ديال العيد. المهم داكشي خفيف ظريف زوين، نتمنى يعجبكم. او لاله يسرا هي واقفة هنايا، دوزي دوزي سلمي على الغزالات ديالنا والحبيبات ديالنا، قولي مبارك عواشركم. جلسي هيا قولي مبارك عواشر، قولي كي جاتكم الغديوه ديالنا، كي جاتكم الغديوه ديالنا. يلا هضري معاهم، هضري بوحديتكم، ما تخلينيش نترجم انا. المهم حبيبات ديالي ها انتم معايا، ما تزابيوش تنوريكم الشكل ديال السفه ديالي كيفاش كتجي، يعني حبه حبه وغزاله ولذيذه. وهذه هي الدجيجه البنات، راه جات مقرمشه، وها انتم كتشوفوا يعني حمرتها في الفران ماشي في الزيت. انا كندير داكشي زعما كنفضل ندير داكشي صحي ماشي عامر زيت. المهم هذه السليطه ديالنا، سليطه سلطة الحبيبات ديالي. المهم هذا هو الغديوه ديالنا، نتمنى ينال اعجابكم. ما تزابيوش نوريكم السفه ان شاء الله. هيا بنتي الحبيبة، بسم الله. عاد نجيب الخبز. تشاك. ها انتم الحبيبات ديالي، ها هي السفه ديالنا بعد ما كملنا الغديوه ديال الدجاجة المحمره. ها هي السفه المجمره.